الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهداه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ثم ما بعد، يقول الله عز وجل في القرآن: وإنه لعلم للساعة، وقراءة أخرى: وإنه لعلم للساعة. والساعة هي موعد حدده الله عز وجل لانقضاء أمره في هذه الخليقة في الأرض، وهو موعد تكلمت عنه الأنبياء كلهم، وتكلم عنه الله عندما أنزل آدم عليه السلام إلى الأرض: قلنا اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين، يعني لكم وقت معين ثم تنتهي وتأتي الساعة. هو الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: ما من نبي إلا وأنذر أمته الدجال، وإنكم آخر الأمم وأنا آخر النبيين، وإني منذركم وإنه خارج فيكم، وإني سأقول لكم فيه قولا لم يقله نبي قبلي، إنه أعور وإن ربكم ليس بأعور. فنحن آخر الأمم ونبينا آخر النبيين، والساعة حتما ستقوم علينا. وللساعة أشراط صغرى وأشراط كبرى، علامات كبرى. والأشراط الصغرى ظلت منذ زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي تتتابع في الأمة، وهي كثيرة جدا وقد أوشكت على الانتهاء. وبعض أهل العلم قال إن آخر هذه الأشراط خروج المهدي عليه السلام، وبعضهم قال وإنما المهدي ما هو إلا رابطة بين الأشراط الصغرى والعلامات الكبرى، فإذا خرج المهدي فإنه لا يكاد أن ينقضي، يعني لا يموت حتى يخرج عليه الدجال وينزل عليه عيسى عليه السلام. ومعروف أن من علامات الساعة الكبرى خروج الدجال وخروج عيسى ونزول عيسى عليه السلام. فكما قلنا على أن المهدي قال بعض أهل العلم إنه رابط بين الصغرى وبين الكبرى، لكن إذا خرج المهدي فإن العقد انفرط الذي ذكره الرسول صلى الله عليه وسلم كعقد انفرط خيطه. تعرف المسبحة لو قطعتها كذا وبعدين فكيت جهة كيف يحصل؟ يتساقط بسرعة. قال وهكذا تتتابع العلامات واحدة تلو الأخرى. يخرج الدجال، ما يكاد الدجال ينتهي إلا ومعه قد نزل عيسى وهو الذي يقتل الدجال، ما يكاد عيسى ينتهي إلا وقد يأجوج ومأجوج خرج عليه، وهكذا تتابع الأمور واحدة تلو الأخرى حتى تنتهي وتقوم الساعة. والرسول صلى الله عليه وسلم ذكر في حديث مما يرويه نعيم بن حماد وكذلك روي عند الطبراني والحديث صحيح، يقول صلى الله عليه وسلم: ستدور رحى الإسلام ل35 أو 36 أو 37. قالوا يا رسول الله بما مضى أم بما بقي؟ قال بما بقي. قال فإن يهلكوا فكسبيل من هلك، وإن يتم الله لهم ف70، يعني بمعنى على أنه في آخر الأمة في 35 أو 36 أو 37 ستدور رحى الإسلام. ودوران الرحى يحتمل شيئين اثنين: إما أن يكون معناه أي أن الخلافة ستعود، فهي رحى الإسلام وقوته، أي أن الخلافة ستعود في 35 أو 36 أو 37. انظروا إلى الآن الدولة وهي تعلن الخلافة سنة كم نحن الآن؟ 1436. فهو يذكر أنها فيما بقي، يعني في السنوات الباقية لنا في 35 أو 36 أو 37 ستدور رحى الإسلام، يعني ستأتي الخلافة. أو قال بمعنى ستدور رحى الإسلام أي ستأتي أعظم ملحمة في التاريخ التي تسمى الملحمة العظمى
أو بما يسموها معركة دابق، أو بما تسمى هرمجدون، أو بما تسمى الحرب العالمية الثالثة، أو بما تسمى الحرب الكونية. لها مسميات عند الجماعات والملل والفرق، فكل جماعة تسميها باسم، لكن سماها رسولنا صلى الله عليه وسلم بالملحمة العظمى. فقالوا ستدور رحى الإسلام، لأن العرب اصطلحت على أن لفظة الرحى تستعمل في الحرب، فقالوا دارت رحى المعركة، دارت رحى المعركة أي تحركت المعركة، وهكذا. فقال ستدور رحى الإسلام ل 35 أو 36 أو 37. يقول من بعد هذه الفترة إن يعني هلكوا في هذه الملحمة بالكلية فكسبيل من هلك، يعني مثلهم مثل الأمم السابقة. وإن يتم الله لهم، يعني وإن أراد الله أن يتم لهم العهد والمدة التي دعا بها الرسول صلى الله عليه وسلم، وسأبينها لكم ما هي، قال ف70 سنة، يعني من بعد هذا 70 سنة وتنتهي البشرية. إذا نحن في آخر الساعة، في آخر الأيام، 70 سنة سيخرج فيها المهدي والدجال وعيسى عليه السلام ينزل ويأجوج ومأجوج وطلوع الشمس من مغربها، كل هذه في خلال 70 هذه وتنتهي وتقوم الساعة. إذا نحن في الأخير. طيب، الرسول صلى الله عليه وسلم ذكر أن كما يرويه السيوطي أن عمر الأمة قال 7000، قال وبعثت في الألف الأخير، بعثت في الألف الأخير. وقال في رواية أخرى وإني لأرجو وإني رجوت ربي أو دعوت ربي أن يمد الله في عمر أمتي نصف يوم، وأن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون، فنصف اليوم كم يكون؟ 500. إذن عندي هناك 1000، والرسول دعا للأمة بأن يزيدها الله عز وجل 500 زيادة، فيصبح عمرها 1500. احنا الآن في 1436، يعني كم بقي من 1500 النهاية؟ قريب من 70، 65 سنة، قريب من 70، كمثل ما ذكر في الحديث الآخر. فنحن الآن في آخر الأمة، ما بقي لنا إلا يعني أنها تصبحنا أو تمسينا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم في حديث الأحلاس ثم تكون فتنة الدهيماء، قال لا تدع أحدا من هذه الأمة إلا لطمته لطمة، كلما قيل انقضت تمادت، حتى يصير الناس إلى فسطاطين، فسطاط إيمان لا نفاق فيه، وفسطاط نفاق لا إيمان فيه. فإذا كان ذاكم، إذا رأيتم الفسططة بدأوا خلاص، يعني الفرق الضالة والمنافقين ينتمون إلى أهل الكفر، وأهل الإيمان بدأت فرقهم وجماعاتهم واختلافاتهم الكثيرة تنتهي، وبدأوا يجتمعون كلهم في صف واحد، فأصبح هنا إيمان لا نفاق فيه، وهنا نفاق لا إيمان فيه. قال فانتظروا الدجال من يومه أو من غده، يعني الدجال اليوم ولا بكرة يكون عندك. انتبهتم لهذا؟ والآن انظر إلى ملل الكفر كيف اجتمعت، حرب على السلفية، حرب على الإخوان المسلمين، حرب على الجهاديين،